سردين مملح وصول من السكان دول مش نازل قايله للسقوط بس طب بشتغلها اترهام بقى دي اهم وانت بقى لي يا استاذنا خير ربنا عوضك انا مره اقول لك دي قاعده للسطوح انت شايفني ازيك انت مش ليه ايمي ايش احسن ركز كده هتبقى ضاعت ما قلت له افتكر الايام معاش يا حبيبتي اعزمك على